اليوم رح نقدم وصفة من المطبخ الإيطالي، رح نقدم الوصفة الشهيرة بطريقة سهلة وسريعة، التراميسو الإيطالي تشيز كيك. تابعوا معي بهذا الفيديو لنشوف المكونات والمقادير وطريقة التحضير. شاركوا الفيديو مع رفقاتكم، إذا لسه ما مشتركين بالقناة اشتركوا وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم إشعارات وصفاتي الجديدة. وأول شيء لتحضير كيكة التراميسو بحتاج نص كيلو من كريمة المسكربون. طبعا كريمة المسكربون أو جبنة المسكربونة هي مخصصة لهيك نوع من الحلويات، واكيد اذا ما متوفرة بمنطقتنا فينا نستبدلها بكريمة الخفق او كريمة الشانتيه، ورح نخلطها مع علبة من القشطة. وهلا بضيف 300 جرام من الجبنة الكريمية مثل جبنة البوك او جبنة الكيري بصير، ومعلقة كبيرة من سكر الفانيلا او ظرفين من سكر الفانيلا. وهلا عندي 150 جرام من الشوكولاتة البيضاء رح دوبهم بالميكروويف. وهيك من بعد ما صاروا عندي جاهزين هلا رح ضيفهم على الخليط. وبالنسبة للمقادير بالحجم أو بالكوب رح أحط لكم إياه بصندوق الوصف، رح تشوفوا كل شيء بالتفصيل. هلا بخلط المكونات كلها مع بعض عن طريق خلاط أو يدويا بيصير.